كلنا بنعطس، حاجة عادية بتحصل في ثانية وما بنفكرش فيها كتير. لكن ايه اللي بيحصل جوه جسمك وقت العطسة؟ المفاجأة ان العطسة مش بس اخراج هواء من الانف، دي عملية معقدة جدا بيشارك فيها المخ والقلب والرئتين وعضلات الجسم كله. لما بتعطس الضغط جوه صدرك بيزيد فجأة، التنفس بيقف لحظة، الجهاز العصبي بيبعت إشارة للقلب يبطأ. كمان العطسة هي وسيلة دفاعية عبقرية بيستخدمها جسمك عشان يطرد أي أتربة أو ميكروبات من الأنف بسرعة كبيرة جدا، بتوصل لأكتر من 160 كيلومتر في الساعة. فلما تسمع حد بيعطس افتكر إن جسمه لسه كان في وضع معركة صغيرة.